فمدت بعين التمر فرأيته يصلي على حمار ووجهه من ذا الجانب يعني عن يسار القبلة فقلت رأيتك تصلي لغير القبلة فقال لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله لم أفعله. رواه إبراهيم بن طهمان عن حجاج عن أنس بن سيرين أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم باب من لم يتطوع في السفر دبر الصلاة وقبلها. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر بن محمد أن حفص بن عاصم حدثه قال سألت ابن عمر فقال صحبت النبي صلى الله عليه وسلم فلم أره يسبح في السفر. وقال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عيسى بن حفص بن عاصم قال حدثني أبي أنه سمع ابن عمر يقول صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان لا يزيد في السفر على ركعتين وأبا بكر وعمر وعثمان كذلك. باب من تطوع في السفر من غير دبر الصلاة وقبلها. وركع النبي صلى الله عليه وسلم في السفر ركعتي الفجر. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن ابن أبي ليلى قال ما أخبرنا أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم صلى الضحى غير أم هاني ذكرت أن النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة اغتسل في بيتها فصلى 8 ركعات فما رأيته صلى صلاة أخف منها غير أنه يتم الركوع والسجود. وقال الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عبد الله بن عامر بن ربيعة أن أباه أخبره أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الصبح بالليل في السفر على ظهر راحلته حيث توجهت به. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح على ظهر راحلته كان وجهه يومي براسه وكان ابن عمر يفعله. باب الجمع في السفر بين المغرب والعشاء. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري عن سالم عن أبيه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين المغرب والعشاء جد به السير. وقال إبراهيم بن طهمان عن الحسين المعلم عن يحيى بن أبي كثير عن إكرمة عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على ظهر سير ويجمع بين المغرب والعشاء. وعن حسين عن يحيى بن أبي كثير عن حفص بن عبيد الله بن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة المغرب والعشاء في السفر. وتابعه علي بن المبارك عن حفص بن عن حفص عن أنس جمع النبي صلى الله عليه وسلم باب هل يؤذن أو يقيم إذا جمع بين المغرب والعشاء. قال حدثنا أبو اليمن قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم عن عبد الله بن عمر قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا آزله السير في السفر يؤخر صلاة المغرب حتى يجمع بينها وبين العشاء. قال سالم كان عبد الله بن عمر يفعله إذا آزله السير يقيم المغرب فيصليها 3 ثم يسلم ثم قل ما يلبث حتى يقيم العشاء فيصليها ركعتين ثم يسلم ولا يسبح بينهما بركعة ولا بعد العشاء بسجدة حتى يقوم من جوف الليل. قال حدثني إسحاق قال أخبرني عبد الصمد قال حدثني حرب قال حدثنا يحيى قال حدثنا حفص بن عبيد الله بن أنس عن أنس حدثه أن رسول الله كان يجمع بين هاتين الصلاتين في السفر يعني المغرب والعشاء يعني المغرب والعشاء. باب يؤخر الظهر إلى العصر إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس. فيه ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا حسان الواسطي قال حدثنا المفضل بن فضالة عن قيل بن شهاب عن أنس بن مالك قال كان رسول الله إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر ثم يجمع بينهما فإذا زاغت صلى الظهر ثم ركب. باب إذا ارتحل بعدما زاغت الشمس صلى الظهر ثم ركب. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المفضل بن فضالة عن عقيل بن شهاب عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر ثم نزل فجمع بينهما فإن زاغت الشمس قبل أن يرتحل صلى الظهر ثم ركب.
बाबु सलातिल क़ाइद क़ाल हद्दसना क़ुतैबा इब्न सईद अन मालिक अन हिशाम इब्न उरवा अन अबी आयशा अन्नहा क़ालत सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी बैतिही व हुवा शाकिन फसल्ला जालिसन व सल्ला वराहु कौमुन क़ियामन फ़अशारा इलैहिम अन अजलिसू फलम्मा इंसरफ़ा क़ाल इन्नमा जुइलल इमामु लियुतम्म बिही फ़इज़ा रका फ़रका व इज़ा रफ़ा फ़रफ़ऊ क़ाल हद्दसना अबू नुअय्म क़ाल हद्दसना इब्नु उयैनता अन ज़ुहरी अन अनस इब्न मालिक क़ाल सकता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन फ़रसिन फ़ख़ुदिशा औ फ़जुहिशा शिक़्क़ुहुल अयमनु फ़दख़लना अलैहि नऊदुहु फ़हदरतिस सलातु फ़सल्ला क़ाइदान फ़सल्लैना क़ुऊदा फ़सल्ला क़ाइदान फ़सल्लैना क़ुऊदा बाबु फ़ज़्ल क़ियामिल लैल क़ाल हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न मुहम्मद क़ाल हद्दसना हिशाम क़ाल अख़बरना मामर तहवीलन व हद्दसनी महमूद क़ाल हद्दसना अब्दुर रज़्ज़ाक़ क़ाल अख़बरना मामर अन ज़ुहरी अन सालिम नबी क़ाल काना अर्रजुलु फ़ी हयातिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ रअा रुयन क़स्सहा अला रसूलिल्लाह फ़तमन्नैतु अन अरा रुयन फ़अक़ुस्सहा अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कुन्तु गुलामन शाब्बन व कुन्तु अनामु फ़िल मस्जिद अला अहदि रसूलिल्लाह फ़रअयतु फ़िन नौम कअन्ना मलकैने अखज़नी फ़ज़हबा बी इलन नार फ़इज़ा हिया मतविय्यतुन कतय्यिल बीर व इज़ा लहा क़रनान व इज़ा फ़िहा उनासुन क़द अरफ़्तुहुम फ़जअल्तु अक़ूलु अऊज़ु बिल्लाहि मिनन नार अऊज़ु बिल्लाहि मिनन नार क़ाल फलक़ियाना मलकुन आख़र फ़क़ाल ली लम तुरा फ़क़सस्तुहा अला हफ़्सता फ़क़स्सतहा हफ़्सतु अला रसूलिल्लाह फ़क़ाल निअमर रजुलु अब्दुल्लाह लौ काना युसल्ली मिनल लैल व काना बअदु ला यनामु मिनल लैल इल्ला क़लीला बाबु तूलि सुजूद फ़ी क़ियामिल लैल क़ाल हद्दसना अबुल यमन क़ाल अख़बरना शुअयब अन ज़ुहरी अख़बरनी उरवतु अन आयशा अख़बरतहु अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना युसल्ली अहदा अशरता रकातन कानत तिलका सलातुहु यसजुदु सजदता मिन तालिका क़द्र मा यक़रउ अहदुकुम खम्सीना आयतन क़ब्ला अन यरफ़अ रअसहु व यरकअ रकातैन क़ब्ला सलातिल फ़ज्र सुम्मा यतजिउ अला शिक़्क़िहिल अयमन हत्ता यातियहुल मुनादी लिस्सलात बाबु तर्किल क़ियाम लिल मरीद क़ाल हद्दसना अबू नुअय्म क़ाल हद्दसना सुफ़यान अन असवद क़ाल समिअतु जुंदुबन यक़ूल इश्तक़न नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलम यकुम लैलतन अव लैलतैन तहवीलन क़ाल हद्दसना मुहम्मद इब्न कसीर क़ाल हद्दसना सुफ़यान अन असवद इब्न क़ैस अन जुंदुब इब्न अब्दिल्लाह क़ाल अहतबसा जिब्राईल अलैहिस्सलाम अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ालत इम्राअतुन मिन कुरैशिन अबता अलैहि शैतानुहु फनज़लत वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका व मा क़ला बाबु तहरीदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला क़ियामिल लैल वन्नवाफ़िल मिन गैरि ईजाबिन वतरकन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ातिमता व अलिय्यन लैलतल लिस्सलाति क़ाल हद्दसना मुहम्मद इब्न मुक़ातिल क़ाल अख़बरना अब्दुल्लाह क़ाल अख़बरना मामर अन ज़ुहरी अन हिंद बिन्तिल हारिस अन उम्मे सलमता अन्न नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तयक़ज़ा लैलतन फ़क़ाल सुब्हानल्लाह मादा उन्ज़िला लैलता मिनल फ़ितनति मादा उन्ज़िला मिनल ख़ज़ाइनि मन युक़िदु सवाहिबल हुजुराति या रुब्बा कासियतिन फ़िद दुनिया आरियतुन फ़िल आख़िरह क़ाल हद्दसना अबुल यमन क़ाल अख़बरना शुअयब अन ज़ुहरी क़ाल अख़बरनी अली इब्न हुसैन अन हुसैन इब्न अली अख़बरहु अन अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अख़बरहु अन्न रसूलल्लाह तरकहु व फ़ातिमता बिन्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैलतन फ़क़ाल अला तुसल्लियानि फ़क़ुल्तु या रसूलल्लाह अनफुसना बियदिल्लाहि फ़इज़ा शाअ यबअतना बअतना फ़न्सरफ़ा हिना क़ुल्तु ज़ालिका वलम यरजि इलैया शैअन सुम्मा समिअतु हुव मुवल्लिन यदरिबु फ़ख़िज़हु व यक़ूलु कानल इंसानु अक्सर शैइन जदला क़ाल हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ़ क़ाल अख़बरना मालिक इब्न शहाब इब्न उरवा अन आयशा क़ालत इन काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यदउल अमला व हुवा युहिब्बु अन यअमला बिही ख़श्यतन अन यअमला बिही अन्नास फयुफ़रदा अलैहिम मा सब्बहा रसूलुल्लाह सब्बहत दुहा क़त व इन्नी ला उसब्बिहुहा क़ाल हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ़ क़ाल अख़बरना मालिक इब्न शहाब इब्न उरवा इब्न ज़ुबैर अन आयशा उम्मुल मुमिनीन अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्ला ज़ाता लैलतिन फ़िल मस्जिद
فصلى بصلاته ناس ثم صلى من القابلة فكثر الناس ثم اجتمعوا من الليلة الثالثة أو الرابعة فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما أصبح قال قد رأيت الذي صنعتم ولم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن يفرض عليكم ذلك في رمضان. باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم الليل حتى ترم قدماه. قالت عائشة حتى تفتر قدماه والفطور الشقوق إن فترت إن شقت. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مسعر عن زياد قال سمعت المغيرة يقول إن كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يقوم أو لا يصلي حتى ترم قدماه وساقه فيقال له فيقول أفلا أكون عبدا شكورا. باب من نام عند السحر. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار عن عمرو بن عوف أخبره أن عبد الله بن عمرو بن العاص أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له أحب الصلاة إلى الله صلاة داود وأحب الصيام إلى الله صيام داود وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه ويصوم يوما ويفطر يوما. قال حدثنا عبدان قال أخبرني أبي عن شعبة عن أشعث قال سمعت أبي قال سمعت مسروقا قال سألت عائشة أي العمل كان أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالت الدائما. قلت متى كان يقوم به قالت يقوم إذا سمع الصارخ. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا أبو الأهوص عن الأشعث قال إذا سمع الصارخ قام فصلى. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال ذكر أبي نبي سلمة عن عائشة قالت ما ألفاه السحر عندي إلا نائمان تاني النبي صلى الله عليه وسلم. باب من تسحر فلم ينم حتى صلى الصبح. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا روح قال حدثنا سعيد بن أبي أروبة عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم زيد بن ثابت تسحر فلما فرغ من سحورهما قام نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة فصليا فقلنا لأنس بن مالك كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة قال كقدر ما يقرأ رجل 50 آية. باب طول الصلاة في قيام الليل. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عمش عن أبي وائل بن عبد الله قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فلم يزل قائما حتى هممت بأمر سوء قلنا ما هممت قال هممت أن أقود وآذر النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حسين بن أبي وائل عن حذيفة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قام للتهجد من الليل يشوس فاه بالسواق. باب كيف صلاة الليل وكيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بالليل. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر قال إن رجلا قال يا رسول الله كيف صلاة الليل قال مثنى مثنى وإذا خفت الصبح فأوتر بواحدة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة قال حدثني أبو زمرة عن ابن عباس قال كان صلاة النبي صلى الله عليه وسلم 13 ركعة يعني بالليل. قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عبيد الله قال أخبرني إسرائيل بن أبي حسين بن وثاب بن مسروق قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل فقال 97 و11 سوى ركعتي الفجر قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة عن القاسم بن محمد عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة منها الفطر وركعة الفجر. باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل ونومه وما نسخ من قيام الليل وقوله يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفا إلى قوله سبحا طويلا وقوله علم أن لن تحصوه فتاب عليكم إلى قوله واستغفر الله إن الله غفور رحيم.
قال ابن عباس نشا قوم بالحبشية وطاعة للقرآن أشد موافقة لسمعه وبصره وقلبه ليوافقه. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر بن حميد أنه سمع أنس يقول كان يفطر من الشهر حتى نظن أن لا يصوم منه ويصوم حتى نظن أن لا يفطر منه شيئا وكان لا تشاء أن تراه من الليل مصليا لا رأيته ولا نائم لا رأيته. تابعه سليمان وأبو خالد الأحمر عن حميد. باب عقد الشيطان على كافية الرأس إذا لم يصلي بالليل. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن سنان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يعقد الشيطان على كافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد يضرب عند كل عقدة عليك ليل طويل فرقد فإن استيقظ فذكر الله إن حلت عقدة فإن تودع إن حلت عقدة فإن صلى إن حلت عقدة فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا. قال حدثنا محمد بن هشام قال حدثنا إسماعيل بن علية قال حدثنا أوف قال حدثنا أبو ردين قال حدثنا سمرة بن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم في الرؤيا قال أما الذي يسلق رأسه بالحجر فإنه يأخذ القرآن فيرفضه وينام عن الصلاة المكتوبة. باب إذا نام لم يصلي بال الشيطان في أذنه. قال حدثنا مسدد قال أخبرنا أبو الأوقاص قال حدثنا منصور بن أبي وائل عن عبد الله قال ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم فقيل ما زال من حتى أصبح ما قام إلى الصلاة فقال بال الشيطان في أذنه. باب الدعاء والصلاة من آخر الليل. وقال كانوا قليلا من الليل ما يهزؤون ينامون. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن شهاب بن أبي سلمة وأبي عبد الله الأغر عن أبي هريرة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر يقول من يدعوني فأستجيب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فأغفر له. باب من نام أول الليل وأحيا آخره. وقال سلمان لأبي الدرداء نام فلما كان من آخر الليل قال قم قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق سلمان. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة تحويلان وحدثني سليمان قال حدثنا شعبة نبي إسحاق عن الأسود قال سألت عائشة كيف كان صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل قالت كان ينام أوله ويقوم آخره فيصلي ثم يرجع إلى فراشه فإذا أذن المؤذن وصبا فإن كانت به حاجة اغتسل إلا تودع وخرج. باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل في رمضان وغيره. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فقالت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان لا في غيره لا 11 ركعة يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 3. قالت عائشة وقلت يا رسول الله تنام قبل أن توتر فقال يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة قالت ما رأيت النبي يقرأ في شيء من صلاة الليل جالسا حتى إذا كبر قرأ جالسا فإذا بقي عليه من السورة 30 آية أو 40 آية قام فقرأهن ثم ركع. باب فضل الطهور بالليل والنهار وفضل الصلاة بعد الوضوء بالليل والنهار. قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو سمة نبي حيان نبي زرعة نبي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال عند صلاة الفجر يا بلال حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام فإني سمعت دفن عليك بين يدي في الجنة. قال ما عملت عملا أرجى عندي أني لم أتطهر طهورا في ساعة ليل أو نهار إلا صليت
بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي باب ما يكره من التشديد في العبادة قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب بن أنس بن مالك قال دخل النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فإذا حبل ممدود بين الساريتين فقال ما هذا الحبل قالوا هذا حبل لزينب فإذا افترت تعلقت فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا حله ليصلي أحدكم نشاطه فإذا فطر فليقوت وقال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن هشام بن عروة عن أبي عائشة قالت كانت عندي امرأة من بني أسد فدخل علي رسول الله وقال من هذه قلت فلانا لا تنام بالليل فذكر من صلاتها فقال ما عليكم ما تطيقون من الأعمال فإن الله لا يمل حتى تملوا باب ما يكره من ترك قيام الليل لمن كان يقومه قال حدثنا عباس بن الحسين قال حدثنا مبشر بن إسماعيل عن الأوزاعي تاويلا وحدثني محمد بن مقاتل أبو الحسن قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص قال لي رسول الله يا عبد الله لا تكن مثل فلان وكان يقوم من الليل فترك قيام الليل وقال هشام قال حدثنا أبي حدثنا أبي علي الشين قال حدثنا أوزاعي قال حدثني يحيى عن عمر بن الحكم بن ثوبان قال حدثني أبو سلمة بهذا مثل وتابعه عمرو بن أبي سلمة عن أوزاعي باب قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن أبي العباس قال سمعت عبد الله بن عمرو قال للنبي صلى الله عليه وسلم أخبر أنك تقوم الليل وتصوم النهار قلت إني أفعل ذلك قال فإنك إذا فعلت ذلك هزمت عيناك ونفحت نفسك وإن لنفسك حقا ولأهلك حقا فصم وافطر وقم ونام باب فضل من تعرى من الليل فصلى قال حدثنا صدقة قال أخبرنا أبو الوليد قال حدثنا صدقة قال أخبرنا الوليد هو ابن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني عمير بن هاني قال حدثني جنادة بن أبي أمية قال حدثني عبادة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تعرى من الليل فويكيو كفها بالترمنة ساسا قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد بن ابي ايوب قال حدثني ابو الاسود عن عروه بن زبير عن عائشه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اتجال شكل من باب من تحدث بعد ركعتين ولم يتجي قال حدثنا بشير بن الحكم قال حدثنا سفيان قال حدثنا سالم بن النضر عن النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا صلى فان كنت مستيقظة حدي وإلا إذا تجا حتى يؤذن بالصلاة باب ما جاء في التطوع مثنى قال محمد بن يذكر ذلك عن عمار وابي ذر وانس وجابر بن سعيد وإكرمة والزهري وقال يحيى بن سعيد الانصاري قال ما ادركت فقهاء ارضنا الا يسلمون في كل اثنتين من النهار قال حدثنا قتيبة وقال حدثنا عبد الرحمن بن ابي الموال عن محمد بن المنقدر عن جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الى الاستخارة في الامور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن يقول اذا هم احدكم بامره فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقول اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم أنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال أجل أمري وأجري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في أجل أمري وأجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم اردني به قال يسمي حاجته قال حدثنا المكي بن إبراهيم عن عبد الله بن سعيد عن عمرو بن عبد الله بن الزبير عن عمرو بن سليم السرقي سمع أبا قتادة ابن ربيعي الأنصاري قال النبي إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا عمار بن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال صلى لنا رسول الله ركعتين ثم انصرف قال حدثنا ابن مقيد قال حدثنا ليس بن قيد بن شهاب قال أخبرني سعد بن عبد الله بن عمر
قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر ركعتين وركعتين بعد الظهر وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء قال حدثنا آدم قال أخبرنا شعبة قال حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله قال صلى الله عليه وسلم يخطب إذا جاء أحدكم والإمام يخطب أو قد خرج فليصلي ركعتين قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سيف بن سليمان المكي قال سمعت مجاهد يقول أتي ابن عمر في منزله فقيل له هذا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قد دخل الكعبة قال فأقبلت فأجد رسول الله صلى الله عليه وسلم قد خرج وأجد بلالا عند الباب قائما فقلت يا بلال صلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم الكعبة فقلت يا بلال أصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكعبة قال نعم أصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكعبة قال نعم قال قلت فأين قال بين هاتين الاستوانتين ثم خرج فصلى ركعتين في وجه الكعبة قال أبو هريرة أوصاني النبي صلى الله عليه وسلم بركعتي الضحى وقال إتبان بن مالك قضى علي النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر بعدما امتد النهار وصففنا وراءه فركع ركعتين باب الحديث بعد ركعتي الفجر قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال ابو النضر حدثني عن ابي سلمة عن عائشة ان النبي كان يصلي ركعتين فان كنت مستيقظا حدثني والا اتجع قلت لسفيان فان بعدهم يرفيه ركعتي الفجر قال سفيان هو ذاك باب تعهد ركعتي الفجر من سماها تطوعا قال حدثنا بيان بن عمرو قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ابن جريج عن عبيد بن عمير عن عائشة قالت لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعهدا من ولا ركعتي الفجر باب ما يقرأ في ركعتي الفجر قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن هشام بن عروة عن أبي عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالليل 13 ركعة ثم يصلي إذا سمع النداء بالصبح ركعتين خفيفتين قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن محمد بن عبد الرحمن عن عمته عمرة عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم تابعا حدثنا محمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا يحيى هو ابن سعيد عن محمد بن عبد الرحمن عن عمرة عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح حتى إني لأقول هل قرأ بأم القرآن باب التطوع بعد المكتوبة قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم سجدتين قبل الظهر وسجدتين بعد الظهر وسجدتين بعد المغرب وسجدتين بعد العشاء وسجدتين بعد الجمعة فأما المغرب والعشاء ففي بيته وحدثتني أختي حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي ركعتين خفيفتين بعد ما يطلع الفجر وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها تابعه كثير بن فرقد وأيوب عن نافع وقال ابن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن نافع بعد العشاء في أهله باب من لم يتطوع بعد المكتوبة قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال سمعت أبا الشعثاء جابر قال سمعت ابن عباس قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 8 جميعا و7 جميعا قلت يا أبا الشعثاء أظنه أخر الظهر وأجل العصر وأجل العشاء وأخر المغرب قال وأنا أظنه باب صلاة الضحى في السفر قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابن سعيد عن شعبة عن توبة عن معرك قال قلت لابن عمر أتصلي الضحى قال لا قلت فعمر قال لا قلت فأبو بكر قال لا قلت فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لا أخ له قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثني عمرو بن مرة قال سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى يقول ما حدثنا أحد أنه رأى النبي يصلي الضحى غير أم هانٍ فإنها قالت إن النبي صلى الله عليه وسلم دخل بيتها يوم فتح مكة فاغتسل وصلى 8 ركعات فلم أرى صلاة كنت أخف منها غير أنه يتم الركوع والسجود باب من لم يصلي الضحى ورآه واسيا قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب
شهاب عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صبها صبحة الضحى وإني لأصبحها باب صلاة الضحى في الحضر قاله عتبان بن عتبان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عباس هو الجريري عن أبي عثمان النهدي عن أبي هريرة قال أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث لا أدعوهن حتى أموت صوم ثلاثة أيام من كل شهر صلاة الضحى ونوم على وترين قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن بن يزيد قال سمعت أنس بن مالك قال قال رجل من الأنصار وكان ضخما النبي صلى الله عليه وسلم لا أستطيع الصلاة معك فصنع النبي صلى الله عليه وسلم طعاما فدعاه إلى بيته فدخله طلب حسين بماء فصلى عليه ركعتين وقال فلان بن فلان ابن الجارود لأنس بن مالك كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى فقال ما رأيت صلى غير ذلك اليوم باب ركعتين قبل الظهر قال حدثنا سليمان بن علي قال حدثنا محمد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعتين قبل الظهر ركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته وركعتين بعد العشاء في بيته وركعتين قبل صلاة الصبح وكان ساعة لا يدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها حدثتني حافظة أنه كان إذا أذن المؤذن وطلع الفجر صلى ركعتين. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة عن إبراهيم بن محمد بن المنتشر عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدعو أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة تابعه ابن أبي عدي وعمر عن شعبة باب الصلاة قبل المغرب قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث بن حسين وهو المعلم عن عبد الله بن بريدة قال حدثني عبد الله المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلوا قبل صلاة المغرب قال في الثالث لمن شاء كراهية أن يتخذها الناس سنة. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثنا يزيد بن أبي حبيب قال سمعت مرصد بن عبد الله اليزني قال أتيت عقبة بن عامر الجهني فقلت ألا أؤجلك من أبي تميم يركع ركعتين قبل صلاة المغرب فقال عقبة إنا كنا نفعله على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت فما يمنعك إلا الآن قال الشغل باب صلاة النوافل جماعة ذكره أنس وعائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثني إسحاق قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن ابن شهاب قال أخبرني محمود بن الربيع الأنصاري أنه أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأكل مجة مزافي وجه من بير كانت في دراهما فزام محمود أنه سمع عتبان بن مالك الأنصاري وكان ممن شهد بدرا مع رسول الله يقول كنت أصلي لقومي بني سالم وكان يحول بيني وبينهم وادٍ إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه قبل مسجدهم فزيت رسول الله فقلت له إني أنكرت بصري وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه فوددت أنك تأتي فتصلي من بيتي مكانا أتخذه مصلى فقال رسول الله صحابه فقد علي رسول الله وأبو بكر بعدما اشتد النار فاستأذن رسول الله فأذنت له فلم يجلس حتى قال أين تحب أن أصلي من بيتك فأشرت إلى المكان الذي أحب أن أصلي فيه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر وصلى وراءه فصلى ركعتين ثم سلم فسلمنا حين سلم وحبسته على خزيرة تصنع له فسمع أهل الدار أن رسول الله في بيته فتاب رجال منهم حتى كثر الرجال في البيت فقال رجل منهم ما فعل مالك لا أراه فقال رجل منهم ذاك منافق لا يحب الله ورسوله فقال رسول الله لا تقل ذاك ألا تراه قال لا إله إلا الله.